واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العلي العظيم. رحم الله الفقيد بواسع رحمته، والصبر والسلوان لذويه ومتعلقيه. اليوم أمامكم آل جعيفر بن حسن، وعلى رؤوس المشية أخواننا السادة اجوكم يعتذرون من عندكم على الخطأ اللي صار، اللي هو غير مقصود. يعتذرون من عمامهم غرير، وغرير علاقتنا واخوتنا ونعتز بيهم، وتربطنا علاقة قوية ويا الشيخ فريق آل مبدر، وأنا اتصلت عليه زين، واتصل على جناب الشيخ ابو خالد زين، واكيد وصاك على ابن حسن، لان ابن حسن اخوته واهله. الخطا صار، ويقولون اللي جاويت للسياد غفاره، ومن شيم الرجال العفو عند المقدرة. فبن حسن اجوكم اليوم وعثروا بثناياكم، ثنايا اهل المعروف، اهل الانسانية، اهل التسامح. شنو تامرونه وشنو يطيب خواطركم وفق السواني والقواعد المتعارف عليها في الفرات الاوسط، فيكم خير وتدللون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم. اهلا وسهلا بالساده والامير والشيوخ وكل المنقولين. اهلا وسهلا بكم جميعا. فيكم بركة ابو خالد. وتعرفون انتم المدهوس شنو قضية؟ سنة و3 اشهر يلا الجماعة جابتهم المحكمة يلا. بالنسبة للرضا، الرضا ان شاء الله حاصل. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. هاي المشايخ وهاي الاياويد الجاية وهاي السادات، وهذا شادر الستر. تعرف كانت الدية 50. انت سولف يا شيخ علي، ها ابن حاتم، ها وانا بالنسبة لي اخونا وعلى راسي وشرفني. شيخ علي بن ابو خالد، اطلب مطلبك وخير تدلل. شيخنا العزيز صار بها احنا مقصرين وياكم. الله يعزك، صار بها اتفاق. حاصل وانتم مجاوي. صار بها اتفاق يعني. نعم. طبعا بعد الاتفاق الطرف الثاني نقض الاتفاقية باخراج مخطط رابع مال المحافظات. بعد الاتفاقية سيدي، مو سيدنا؟ حجينا العزيز. بين كلام السيد ابو خالد، الاعتاب احراف. لا مو الحدث صار، انت اطلب مطلبك وشنو تريده، ما يصير خاطرك الا طيب، واحنا مقصرين بحقكم. ما شاء الله. واحنا جايين نعتذر. وشان اللي جاوي يقبلون الاعتذار. الله يعطيكم العافية. اهلا وسهلا بك. احنا مطلبنا اللي وصلنا عليه 8 امتار. نعم. هاي السادة جايتك زين، وهاي المشايخ بن حسن والمنقولين وين بن حسن. احنا ذابين من الفصل ترى هذا اتفاق. احنا ما لنا علاقة بالاتفاق. ابو خالد لا تسمح لي، ولو سيد مجيد قال لك انت سولف ويا ابن حاتم، ابن حاتم اخونا، وهذا حاتم الحسن بعد معروف هذا. الله يسلمك اخوي الحبيب. الله. سيد مجيد قال لك سولف ابن حاتم، احنا ما لنا حق نسولف. الله يسلمك. ابو خالد، ابو خالد انت تقول اتفاق، احنا جايين مشي، والمشي هاي الوادم كلها عارفه الموضوع اللي جاي عليه. احنا هاي الامور القضاء والقدر معروف، اللي مزعل قصدك ديرة الوجه، تمام ولا؟ احنا جايين الى اكو اتفاق، مو بس ديرة الوجه، ديرة الوجه والانكار. اسمع، الى اكو اتفاق هاي الوادم عيبهم جايين احنا مشي. الاتفاق هم اهل الاتفاق اللي اتفقوا ويجون، مو تمام ولا؟ احنا جايين على الاتفاق، جايين على الاتفاق، لكن هاي مشي تجي تكريم وتجي احترام وتجي هاي واحد اثنين. احنا مثل ما قال لك ابو حسين، احنا الخال وابن اخته وعلاقة ويغرر ومتبادلين، وهاي الامور تروح وتجي. انت اليوم احنا جايينك، انت باكر تجينا. من عفا واصلح. فاجره على الله. احنا الحوادث والقضاء والقدر ما يزعل، ولكن حيثيات الموضوع اللي صارت ورافقته زعلتكم اكيد. فاحنا جايين معتذرين اولا، والعذر عند كرام الناس مقبول. اما المبالغ اللي مخلينها انتم جنابكم وفارشين فراش الرضا وتستقبلون هاي الناس وهاي الحفاوه وهذا الاستقبال، املنا بيكم ناخذ من عندكم. تقدرون الجايين، تقدرون السادة وتقدرون الاجاويد، وذني مرات علينا اللي صار ويا ال عارضي قدرتوه، والمشي اللي جتكم من الحلة، الحفاوه والتقدير واللي شفناه، والشتل اللي صار شتل ترى مو شتل عمد اللي صار بين ال عارض وبين غرير، اللي شفناه جود ما له احد من غرير. واملنا انا من دعونا للمشي انا جيت برغبه، لانه قدامي الاجاويد اللي شفتهم واللي كنت انا الواسطة بين البعارض وبينهم وصار الفصول، اجيت برغبه لانه القي اجاويد قدامي يحسبون حساب للجاي. فاحنا هسه جايين امامكم متفقين على 38، متفقين اكثر، املنا بكم نطلع راضين، واحنا هم نخليكم راضين ايضا، نحسب حسابكم. الله يحفظكم. اللي متفقين عليه ويا السيد، وهسه حضروا الشيوخ وحضروا السادة وحضرت هاي الناس، املنا بكم انه تحسبوا له حساب، وجزاكم الله الف خير. سيدنا خالد. سيدنا حضرة الأمير، الرضا حاصل إن شاء الله، ماكو شيء بيناتنا. شو القربان؟ ابو خالد، يقولون الكتاب من عنوانه. انت من هالساعة نوع ابو تعرف احنا عندنا فراسه طالعين وماشيين و24 ساعة في العشاء بهالطريقة. انت انسان اجودي وانسان محترم. غرير اخوتنا وعمام. اليوم هذا المحيط زين، المحيط من الشامية وانت صاعد للهنديه. رصدت شبابك. هذا المحيط من الشامية الى الهندية ابو خالد. هذا بن حسن صوبين الفرات. فاحنا اليوم اني ما حسبت يوم من الايام نفسي فقط على الحسناوي وسميت هذا حسناوي وقرابتي. اقسم بالله هذا علي بن ابي طالب. عند الغريري والحسناوي والشمري وكل عشائر العراق اعتبرهم عشيرته وحالهم حال بن حسن، ما نفرق بين واحد وواحد، كل احنا اخوه. زين، مسمياتنا لغرض التعريف، لكن الحقيقة كل احنا عشيره واحدة. ورايتنا رايه الله اكبر وشيخنا علي بن ابي طالب. ابو خالد هذا محيط، واليوم الغرير حاطين بالنجف. زين، ولهم مكانتهم ولهم مكانتهم ولهم احترامهم ولهم تقديرهم. اليوم هاي القضية صارت ويا من؟ صارت ويا الحسناوي، الحسناوي غلطان والله كل احنا ما راضين عليه. زين، وحقيقة تألمنا على الحدث اللي صار. والحسناوي مقصر من السماء للقاع، والقضية مثل ما تفضل صار لها سنة وثلاث اشهر. زين، وشت شت شت حمل والله نقول قليل. زين، لكن شو نقول لك يا ابو خالد؟ اليوم صارت ثنايا امامنا غرير، باكر الغريري يدعم له حسناوي، وهاي الوجوه شيوخ بن حسن القاعدين، جاويد بن حسن، الاخوة المنقولين السادة، باكر كل واحد من عندهم يمثل له سلف ويمثل له عشيره. باكر الغريري من يدعم له واحد، زين، باكر هم يعطي 37 ويعطي 38، واليوم الوادم ما عندها. زين، بس بدون ما شاردين ولا بس اسمح لي، هذا المبلغ اعطيناه، سلم صاحبنا، سلم وبالسجن وظل شهر بالسجن واعطينا هذا المبلغ، الله شاهد عليه. اسمح لي حبيبي. فهاي القضية يقولون السكة شرقابها عوج، والمعزب لازم يوم من الايام يضيف. فاليوم بن حسن نزلوا عندكم، وانتم اهل الجود واهل التسامح واهل الانسانية. احنا شو نقول لك؟ احنا من كثر ما مستحين من عندكم وخجلانين من عندكم ما سولفنا وياكم وقلنا لكم والله الماشي 12 و600 واللي يشرد بقواعدنا والماشي بالنجف وسوانب الفرات وسوانب بن حسن اللي يشرد عليه دير وجهه 7 ملايين، يصير ان 12 و7 ملايين ايش كذا يصير 19 ذني كلهن ما سولفنا، لان احنا ندري بقرابتنا زين مقصر من السماء للقاع، ما نقدر السنة تكسر وياكم، احنا عندنا قواعد لكن ما سولفنا وياكم بالقاعدة لان التقصير كبير. فنقول لك يا ابو خالد استنهضتك بهاي الوادم، واحنا كل احنا عيوننا بيك، وشيخ فريق خابرك واتصل عليك، وهاي لها تكريم كبير لازم يتصل عليك شيخ فريق وابن عمك واخوك زين وابن اجوادك، ووصاك علينا زين، استنهضتك بينا، واحنا ما نريد القضية تطول وتعرض زين، واحنا نسمع من عندك. وهاي العبارة هسه انا اتنوع لها، يقول لكل شيء بديل الا اخي. اليوم الانسان ما يتقيم بفلوس، لا يتقيم ب 30 ولا يتقيم ب 100 ولا يتقيم بمليار، لكن هاي يعني عرفنا ماشيين عليه. احنا نترجاكم رجاء وما نريد نطول الموضوع. نريد كرار، وين كرار؟ كرار تعال لي كرار. تعال كرار. اي كرار سال سؤال حتى نجاوب عليه صح. اخوي كرار. قول شيخ. حبيبي الله يرحم خيك. سلمك. زين الله يرحمه برحمته الواسعة والله يرحم والديك ويرحم جميع امواتكم. كل احنا اخوتك. سلمك. كل احنا عمامك. ذهب شرف. وعمامك سولفوا لك قالوا لك زين الخطآن الشخص المعني هاي اللي مقصر بحقك. هاي مو بن حسن ولا جعيفر. زين الشيخ علي بن احمد الحاج. على راسي على راسي. نعم. فاللي مقصر وياك الشخص المعني، لكن هاي الوجوه اللي جتك باكر تتلاقى وياها بغير حدث ان شاء الله فرح. ان شاء الله فرح. انا اللي طلب يمك وطلب يم ابو خالد. عمر. وانتم ما تردوني بعلاقتي ويا شيخ فريق. يريدكم تمشوها بال 25 واي كلام زين ورا ال 25 من عنده ماكو انا عمامه.